You are the man who gave them the power to destroy themselves. And the world is not prepared. فيلم اوبنهايمر لكريستوفر نولان يعتبر واحد من اكتر الافلام المنتظره في سنه 2023، ومتوقع ان هو يبقى من اهم، لان ما كانش هيبقى اهم فيلم في السنه. تعالوا كده مع بعض ندردش عن ايه اكتر الحاجات المفروض تبقى عارفها قبل ما تخش تتفرج على فيلم اوبنهايمر. يا عم مجاهد انت ظالمني. I've abandoned my child. ورحمة ابويا انت ظالمني. I've abandoned my boy. بايديه اللي انت بنيته مع ابويا طوبة. في الحرب العالميه الثانيه يقال ان الالمان كانوا شغالين على اختراع اول قنبله نوويه، وده طبعا كان هيودي العالم في داهيه اكتر ما هي كان راح في داهيه اوريدي. هتلر كان محتل نص اوروبا تقريبا من غير نووي، فتخيل لو كمان معاه سلاح نووي كان هيعمل ايه في العالم. وعشان كده الامريكان قرروا ان هم يجمعوا حوالي 100,000 عالم من دول الحلفاء عشان يحاولوا ان هم يسابقوا الزمن ويقدروا يوصلوا لاختراع القنبله النوويه قبل ما الالمان يوصلوا له. ال100,000 عالم دول بيكونوا مشروع سموه مشروع مانهاتن او مانهاتن بروجكت، واللي بيترأس المشروع ده هو العالم الامريكي روبرت اوبنهايمر. عشان كده بيسموا اوبنهايمر بأبو القنبله الذريه او The Father of Atomic Bomb. Truman needs to know what's next. What's next? فيلمنا بيتكلم عن روبرت اوبنهايمر وعن مشروع مانهاتن وعن قرار امريكا بضرب اليابان واستخدام لاول مره في التاريخ القنبله النوويه في الحروب، وضرب مدينتين مشهورين جدا هيروشيما وناجازاكي، واللي يعتبر واحد من اشهر وافظع القرارات اللي اتخذت في تاريخ الحروب، واللي بسببها يعتبر كان سبب مباشر في انتهاء الحرب العالميه الثانيه وكمان في ظهور امريكا كقوه عظمى في العالم. الفيلم مش بس هيتكلم عن تطوير القنبله النوويه، لا كمان هيتكلم عن العواقب الاخلاقيه والندم اللي تملك من روبرت اوبنهايمر بعد استخدام القنبله لاول مره، والجمله الشهيره اللي قالها Now I am become death, the destroyer of worlds. الفيلم هيتعرض في مصر بدايه من يوم 19/7، يعني كمان يومين ثلاثه، ومده الفيلم هتبقى حوالي 3 ساعات، وده يعتبر اطول فيلم اخرجه كريستوفر نولان في حياته لحد دلوقتي. الفيلم سريع جدا، انا سالت نولان عن مده الفيلم لان ما حسيتش خالص انه كان 3 ساعات. ده كان تعليق مات ديمون واحد من ابطال الفيلم لما اتسال عن رايه في ال3 ساعات، وهل فعلا 3 ساعات دي مده كفايه ولا كانت مده طويله على الفيلم. وطبعا الفيلم من بطوله عدد كبير من النجوم على راسهم كيليان ميرفي وروبرت داوني جونيور ومات ديمون زي ما قلنا، وكمان إيميلي بلانت وغيرهم كتير من النجوم اللي يعتبروا نجوم صف اول، وكمان منهم نجوم كتير يقدروا ان هم يشيلوا اعمال لوحدهم اصلا. طيب الفيلم احداثه بتدور في خلال الحرب العالميه الثانيه. طيب هيبقى فيه مشاهد حربيه او هيبقى فيه تركيز على الحرب؟ الاجابه لا. الفيلم تركيزه الكبير هيبقى على اوبنهايمر وعلى مشروع مانهاتن. كان في حلقه الدحيح عملها من فتره بيتكلم فيها عن اوبنهايمر، وقال فيها تشبيه حلو عجبني صراحه. كان بيقول زي ما كان في حرب في ارض المعركه بين الجنود، كان برضه في حرب وسباق ما بين العلماء مين فيهم هيقدر يوصل للقنبله النوويه الاول، الالمان بقياده هتلر ولا الحلفاء برئاسه اوبنهايمر. اتقال بقى ان نولان ما استخدمش اي CGI او مؤثرات بصريه في الفيلم، ودي حقيقه، بس الحقيقه دي خلت بعض الناس تتصور ان ممكن يبقى نولان استخدم فعلا قنبله نوويه في تصوير مشاهد الفيلم. وبصراحه ما اعرفش الناس دي كان مخها فين وهي بتقول كده، وكأن القنبله النوويه او السلاح النووي ده بيتباع على الرصفه في روسيا زي ما كان القرموطي بيقول. ولو عايزين تقلبوها نووي عندنا الاستعداد نقلبها نووي. النووي دلوقتي بيتباع في موسكو على الرصفه، وسمعت اليومين دول في تخفيضات كبيره، يعني على كل رصيف بيدوا راس زياده زي البيتزا عندنا. القرموطي نزلت السمان. والحقيقه ان فعلا نولان ما استخدمش تقريبا او ما اعتمدش على CGI بشكل كبير في تصوير مشاهد الفيلم، وان مشاهد الانفجارات كانت فعلا مشاهد حقيقيه، بس اكيد ما استخدمش فيها انفجارات نوويه، ما استخدمش سلاح نووي، استخدم TNT والديناميت اللي بيستخدموه كتير في الافلام والمسلسلات. بس الفكره ان هو استخدمه بنطاق واسع جدا عشان يقدر ان هو يعمل انفجار كبير جدا شبه يوازي او يقربنا واحنا بنتفرج من هول الحدث بتاع الترينتي تيست. طب ايه هو بقى الترينتي تيست ده؟ بعد ما علماء مشروع مانهاتن او مانهاتن بروجكت وصلوا فعلا لاول قنبله نوويه، كانوا محتاجين ان هم يجربوها عمليا عشان يثبتوا اذا كانوا هم نجحوا ولا لا. فتم تجربه اول قنبله نوويه في صحراء نيو مكسيكو، والتجربه دي اتسمت بالترينتي تيست. وبعدها باقل من شهر امريكا ضربت اليابان باول قنبلتين نوويتين زي ما قلنا من شويه في هيروشيما وناجازاكي. يقال ان العالم الالماني اينشتاين بعت خطاب لرئيس امريكا فرانكلين روزفلت سنه 1939 بيقول له ان العلماء الالمان اكتشفوا الانشطار النووي سنه 1938. الخطاب ده يعتبر واحد من اهم الاسباب اللي ادت لتكوين مانهاتن بروجكت، ومانهاتن بروجكت زي ما اتكلمنا يعتبر ان هو السبب الرئيسي في تكوين اول قنبله نوويه في التاريخ. You're the great improviser, but this
you can't do in your head. Are we saying there's a chance that when we push that button, we destroy the world? Chances are near zero. Near zero. What do you want from theory alone? Zero. تعالوا بقى ندردش في شويه معلومات سريعه ملهاش علاقه ببعض عن الفيلم. الفيلم متصور بكاميرات اي ماكس 70 مللي، وبصراحه انا دورت عشان اعرف الفرق بين التصوير بالكاميرات الستاندرد والتصوير بكاميرات الاي ماكس ال 35 مللي والاي ماكس 70 مللي، وفي الاخر اكتشفت حاجه مهمه جدا، ان الكلام ده كله ما يهمناش في اي حاجه على الاطلاق. ليه بقى يا معلم؟ لان مفيش في الوطن العربي كله سينما اي ماكس 70 مللي، اللي موجود بالكتير سينما 35 مللي. فهنتفرج على الفيلم في سينما اي ماكس 35 مللي، هيبقى فيه شريط اسود فوق وتحت كده، وعادي يعني قشطه تمام. في اي ماكس احسن برضو من بقيه السينمات كده كده، بس تبقى عارف وانت بتتفرج على السينما في اي ماكس لو معاك فلوس يعني ان شاء الله، انه مش واصلك الجوده الكامله بتاعه تصوير الفيلم نفسه. معلومه كمان سريعه عن التصوير، ان نولان طلب من شركه كوداك ان هم يعملوا كاميرات مخصوص عشان يصوروا مشاهد ابيض واسود دايركت، مش يصوروا مشاهد بالالوان وبعدين يخلوها ابيض واسود في المونتاج. طيب يا عم المعلومه دي هنستفاد بيها بايه؟ اقول لك حاجه. في خلال الحرب العالميه الثانيه وبعد تجربه الترنت تيست واول قنبله نوويه يجربوها فعلا عمليا على ارض الواقع، يقال ان شركه كوداك كانت من اول الشركات اللي تعرف عن ميعاد وعن تفاصيل الانفجار ده والترنت تيست. ازاي؟ مجموعه من الافلام في مخزن من مخازن كوداك باظت بسبب تسريبات اشعاعيه، وساعتها شركه كوداك بعتت لوكاله الطاقه النوويه الامريكيه بتسالهم ايه اللي بيحصل ده؟ ازاي في تسريبات اشعاعيه في مخزن قريب من منطقه سكنيه مثلا في امريكا؟ وجالهم فعلا الرد من وكاله الطاقه النوويه الامريكيه، وبيقولوا لهم بمعلومات بسيطه عن الترنت تيست وعن اختبار اول قنبله نوويه في التاريخ. وبكده يبقى شركه كوداك واحده من اول الشركات او من اول الكيانات اللي عرفت باختراع اول قنبله نوويه. سبحان الله. We're in a race against the Nazis. And I know what it means if the Nazis have a bomb. معلومه سريعه كمان، ان الموسيقى التصويريه للفيلم هتبقى كالعاده للعظيم هانز زيمر، فمتوقع ان احنا طبعا نسمع حاجه عبقريه ان شاء الله في الفيلم. ويقال برضو ان الفيلم هيبقى فيه جزء رومانسي كبير متركز ما بين اوبنهايمر ومراته، وده يقال ان هو اكتر فيلم فيه تركيز على الجانب الرومانسي من الافلام اللي اخرجها نولان. انا متحمس جدا للفيلم بصراحه، ولما شفت التريلر من حوالي اسبوع او 10 ايام حماسي زاد بطريقه فظيعه، وكنت يعني عايز انزل اشوف الفيلم حالا. فان شاء الله الفيلم هينزل كمان يومين 3، هتفرج عليه وارجع اعمل لكم ريفيو عنه، وان شاء الله تبقى فتحه خير وبدايه لرجوع الريفيوهات ونرجع نتكلم مع بعض في القناه اكتر. واسف على الغيبه الطويله، ولو حد لسه بيشوفني اول مره وكمل الفيديو لحد دلوقتي يا ريت تعمل لايك وشير، ولو عجبك الفيديو يا ريت تعمل سبسكرايب. اشوفك حاجه جايه ان شاء الله. سلام عليكم.